مرحبا. عمرك رحت تطلب شغله او راي وبالمقابل انطوك خيار واحد وصمموا عليه؟ تدرون ليش العراقي يقول تريد ارنب اخذ ارنب وتريد غزال اخذ ارنب؟ القصة يقولون القصة مالتها انه صياد راح لبيته وجايب وياه ارنب، فزوجته رادت غزال، فقال لها بكل برود: اذا تريدين ارنب هذا ارنب، واذا تريدين غزال فاعتبري هذا الارنب. هذا المثل يضرب للي ينطيك خيارات وهمية وهو مقرر ومخلص الموضوع اصلا على خيار، ونستخدمه ويا المدير اللي يقول لك ناقشوني، وبالاخير يسوي اللي براسه، بالاخير يسوي اللي براسه. او ويا الصديق اللي يقول وين تريدون تروحون او وين تريدون تطلعون، وبالنهاية يوديكم للمكان اللي هو محدده او هو اللي يريده. منو الشخص اللي بحياتكم دائما يقنعكم انه الغزال هو ارنب؟ سووا له mention وقولوا له فهمنا اللعبة. تابعوني وباكر قصة مثل جديد. في امان الله.